اخوان، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. شوف فرصة الاحلام هي هادي. المهم كنت بارطاجيت معكم هذاك ديال ال airdrop، واحد campaign ديال ال airdrop اللي غتربحوا فيه 40 و40. حاليا باقي كنتسناو، فهمتي؟ انا خدام على كونطاج بزاف، حاليا باقي كنتسناهم. دابا حاليا كاين واحد ال plan وسط هذاك ال plan. دابا عندك 40 و40 زائد 25، هاد 25 اللي easy ويزي، فهمتي؟ الا كانت عندك 100 دولار غدير dépôt، غتريدي في ال future 100 دولار اللي هي بحال غتريدي غير 10 دولار fois 10 غتعطيك 100 دولار صافي. وقبل ما يسالي هذا، دابا انت ما دير والو تتورك registrer، فهمتي؟ تتورك هنا une fois تورك تكون مؤهل، ولكن غير الناس اللي غيستافدوا، غير اللي كانوا مصوبين lien من lien اللي كنت حطيت في يوتيوب. راه دابا تمسح الفيديو، فهمتوا؟ الناس اللي باقيين جداد حاول تورك هنا، صوب compte جديد، sign up، ورك sign up راه غيديك نيشان وصوب compte جديد. الناس اللي قدام ومصوبين من ال affiliate ديالي، من lien اللي كنت حطيت، راه تقدروا تستافدوا من هذا العرض هذا. ان واخا تبان لك هنا 6 ايام، تقدر تولي حتى 3 ايام. جي حط دير dépôt ديالك ديال 100 دولار صافي. هنا اش طالبين منك؟ طالبين منك تخلي 100 دولار مده 7 ايام، هذه ما نساوها ما كايناش، غير هي خصك تخليها حتى يسالي العرض. une fois غتسالي هنا غتبان لك جوج اصفار، غتجي اخويا غتخلص، تاخذ هذيك 5000 ريال ديالك، زيد على هذيك 400، 400 هي 21000 ريال easy، مده تقريبا 10 ايام، ياك؟ واخا قلنا غدير غتجي تورك هنايا، غدير dépôt ديالك ديال 100 دولار، غتجي ال future، غتكون انت درتي حولتي الفلوس ديالك من spot ال future، ياك؟ غتجي هنا دير 10 دولار ما تفوتهاش، دير هنايا غتخليها فوق 10 هي 100، انت باش ما تخرج سالم غانم خليها 15 ولا 20 صافي، confirmer، خلي 10 دولار، دير شوف انت buy ولا sell صافي. من بعد une fois تبان لك ما خارج لا بخسران لا بربحان، سده صافي، غتكون انت مؤهل بانك تاخذ هذيك 25 USDT BTC. une fois يسالي campaign، يسالي الوقت ديال ال campaign اللي عاطينك هنايا تقريبا 6 ايام، وغتكون تاهلتي. المهم الاخوان، هذا بغيت كلشي يدخل ليه، بغيت هذا و ال plan ديال ال airdrop اللي هو هذا، بغيت كلشي يستافد منه، فهمتي؟ كلشي بغيتو يستافد منه. فين هي العملة؟ العملة راه باقا ما تحطاتش، هي هادي، هادي هي اللي كنا خدمنا عليها. انا خدام بكونطاج اخرين، ها هما عندي هنايا، ها هو بغيت نوريكم باش تعرفوا تفهموا. ها هو شي، انا مكمل ال compte الاخر وحاط فيه فلوس، مديبوزي فيه، عندي في تليفوني حتى هو، عندي في تليفونات الاخرين، فهمتوا؟ المهم هذا compte ديالي officiel، ملي بغيت ندخل ليه ما كيعطيونيش. علاش؟ حيت عندك الحق تشارك مرة واحدة. نشوف اش كنوريك، غيطلعوا لي هنا لا انت لست مؤهل، فهمتي ال plan دابا كي داير؟ صافي عندكم هنايا 40 في 40 في 200 و50، غنحسبوها. بغيت كلشي يستافد منها. شوف هادي بغيت كلشي 400 درهم زائد 400 درهم زائد 250 درهم هي 1050 درهم. هاد 1050 درهم الدراري. من بعد هنا شحال بقات دابا؟ 6 ايام ولا 7 ايام اللي غناخدو هاد 400 و 250، 400 درهم و 400 درهم و 250 درهم، بقات لينا تقريبا شي 6 ايام 7 ايام، ياك؟ بغيت كلشي ياخدها. عرفتي اللي ما غنحصلوش خادا ابلوك معلم، غنحيدو. علاش؟ حيت كتشوفنا حنا تكربنا صاحبي، راه كاينه العصا صاحبي في البوتات. هادشي ما تزقلوش، هادشي ما خصوش يتزقل، واش فهمتي؟ لاوته لاوته حتى هادشي راه ما غيبقاش. راه دابا بداو كيديروا التحديثات، ما خصكش دير، خاصك تدخل دابا 100 دولار، ما خصكش دير ايداع تراكمي. ما شوف دابا ما حد الضربة كاينه، ما تزقلش ليا هادشي. المهم الاخوان، من بعد الصيام وغنشوفوا ال plan كي داير. كنتمنى كلشي يدخل باش يستافد من هذا ال plan، ما تضيعوه. حيت هذه هي البداية ديالك باش تبدا تدور الحركه، فهمتي؟ ومن بعد غنبداو نحطو صفقات ديال ال future، نبداو نتريديو 5 دولار، 10 دولار، 20، هادي نبداو ناخدوهم ونتكمشو، نجمعو شي capital كبير، وهاديك الساعة نفكرو في الطريق ديالنا فين نمشيو، فهمتو؟ المهم هذا ما كان، ما تضيعوش، ما تضيعوش وما تضيعوش، تهلاو. من بعد 6 ايام بغيت كلشي يجبد هاد 1050 درهم. هذا ما كان، حيدو.